9 بتوقيت غرينتش. أيها السادة، نحييكم من BBC لنشرة الأخبار ونبدأ بعناوينها. السلطة الفلسطينية تسجل 9 إصابات جديدة بفيروس كورونا في الضفة الغربية، وإجمالي الإصابات في سلطنة عمان 298 حالة. إسبانيا تسجل أقل عدد من الإصابات الجديدة خلال أكثر من 10 أيام، وأول تراجع لحالات العناية الفائقة بإيطاليا منذ بدء الأزمة. اليابان تزود مخزونها من دواء الإنفلونزا بعد تصريحات مسؤولين صينيين أنه أظهر تقدماً في علاج فيروس كورونا. اتحاد لاعبي كرة القدم في إنجلترا يرفض خفض أجور أعضائه خشية التأثير على إيرادات الضرائب وأموال الخدمة الصحية. التاسعة بتوقيت غرينتش. أيها السادة، نحييكم من BBC لنشرة الأخبار ونبدأ بعناوينها. السلطة الفلسطينية تسجل 9 إصابات جديدة بفيروس كورونا في الضفة الغربية، وإجمالي الإصابات في سلطنة عمان 298 حالة. إسبانيا تسجل أقل عدد من الإصابات الجديدة خلال أكثر من 10 أيام، وأول تراجع لحالات العناية الفائقة بإيطاليا منذ بدء الأزمة. اليابان تزود مخزونها من دواء الإنفلونزا بعد تصريحات مسؤولين صينيين أنه أظهر تقدماً في علاج فيروس كورونا. اتحاد لاعبي كرة القدم في إنجلترا يرفض خفض أجور أعضائه خشية التأثير على إيرادات الضرائب وأموال الخدمة الصحية.